والإمام الحسين لما بقى وحيدا فريدا صاح: أما من ناصر ينصرنا، أما من مجير يجيرنا، أما من محامي يحامى عنا. لما سمعت العقيلة زينب أخذت عمودا من تلك الأبنية أو عمودا من الخيمة مهرولة نحو الإمام الحسين، قالت لأخوي أبو عبد الله: استوحدوك أخوي، هذا بنت علي. قال: يا زينب ارجعي للا تشمت بنا الأعداء. عند ذلك يقول تقدم الإمام الحسين وإذا بالصرخة والصيحة عند الإمام. يقول الإمام الحسين احتار يرجع لين يروح للمعركة، أخذ يتردد أبو عبد، تقول له: اسمع صيحة عيالك وين معزم ممشى، لو يمنى تظل يا حسين لو للموت خذنا وياك، خلينا درع بالكون نتلقى اخويا الضرب وياه. حين سمع من زينب عتبها وشاف لوعتها، عليها تحنن الضلوعه وجرت دمعته لدمعته، يقول اعلى ذبح هاي القوم اجت يا زينب بفزعته، شلون ابقى بالمخيم وارد بساعة الملقى، واذا بسكينة مهرولة نحو ابيها: ابا حسين امسح على راسي كما يمسحون على راس اليتيم. تقول ابويا تودعنا يا ابويا شلون بينا نبكي عليك لو تبكي علينا، علينا علينا. يقول لها يا سكنة يا الحنين، ابويا صار فراقكم غصبا علي، والله كاف النوح يا سلوة حياتي، ابويا انت مدللة وزهرة بناتي، بناتي اوصيك ويسمعن خواتي تبارين عبد الله ورقية. عند ذلك الإمام الحسين عليه السلام أخذ ينظر يمينا وشمالا، يقول توسط المعركة أخذ يضرب بهم يمينا وشمالا، يطلع حاله بقلبك اللي بقلبك. يقول لما أثخن الإمام الحسين بالجراح سقط الإمام الحسين. يقول كل ما يضع قدمه ينطبع وين؟ الأرض، ينطبع قدمه وين؟ الأرض. رجع وين؟ رجع إلى المخيم، ما عنده أحد، لا حد من زينب بنت أبوها جبل الصبر. يقول حسين ما رجع من باب الخير، رجع من ورا. ليش؟ خاف من الباب تشوف السكينة تطيح، خاف رقية، خاف فاطمة الصبر. من صاح: يا زينب يا زينب أوصيك بالعيال يا زينب. صاحب صوت: يا زينب تعالي تعالي تعالي، وعدني الجرح هذا وشده بال. طلع زينب ونادت: يا والي عسانا نموت كنا وانت تسلم. ويا ابو عبد الله وين الجرح اللي يوجعك، اللي بجبهتك واللي بذنبك؟ تقول له: يا حسين قل لي الشم جرح بيك، خاطر اشد لك وداوي اداويكم من دمعة عيوني يا نزي، انا يا غالي الثمن لا يصح لشريك. تقدم الإمام الحسين عليه السلام أخذ يضرب بهم حتى سقط الإمام الحسين. عند ذلك يقول أغمى عليه بالتاريخ، يقول عندنا 3 ساعات. زينب من ركضت له قامت تدور، عثرت بابنها، قالت لنا أنا مو يمك، أنا قضيتي يم أخوي الحسين، أنا أدور على أخوي، أنا أدور على أبو عبد الله. الإمام الحسين رفع شوفه، شاف أكو مرة تدور، إذ لا يا زينب أنا حسين. يقول لها: يا زينب هنا يا زينب أنا حسين، تعالي يا زينب لا تدوري. لا. وش هاي اطوارنا؟ اطوار انا اوديهن لك. انا معين انا فزعت علي القوم صوب. يقول ركضت زينب اخذت تمسح الدم والتراب وهو مغميا عليه. قالت اخي ابو عبد الله اقسم عليك برسول الله كلمني، فلم يجبها. قالت لاخوي ابو عبد الله اقسم عليك بعلي بن ابي طالب ابينا، فلم يجب. قالت لك يا ابا عبد الله اقسم عليك بامنا فاطمه. لما سمع باسم امه رفع نظره قال يا زينب لقد كسرت خاطري. تقل عليك امك يا اخويا دير للعين، انا والنصاح يا زينب اشتردي اشتردي، كسرت اليوم لو زادلوني. انا اريد الخيمتك لمي عيالي يا زينب، هذا اشتمر واقف قبالي. ودا شوفي على ذبح شلون متى. يقول ايست زينب من الحسين وراحت ركضت لابو فاضل، لقيت مقطع اليدين السهم نابتا في العين. تقول له يا ابو فاضل يا اخويا ما نسيتك، انا ولما طحت بالحومه اعتنيت، خذت راجل شريعه ودوريت، انا ويم النهر طايع لقيت. يقول العقيله ذن البيتيه اذا واحد طالب حاجه له مريض، يقول من وقفت على الحسين ركضت يا سكينه. قالت لابوي ابو عبد الله ابوي من طحت تضربوا عمتي زينب واخرجوها من محملها وسبوا ابوها. تقول له يا ابوي يا ابوي حسين عمتنا ولوها ولوها وقوة من خدرها طلعوا ومرة تركض العباس اخوه، يا ومرة لك وتلبي يا النساوين. هذا موقف وموقف. يقول لما في صبيحة 11 يلا الشمر من شاف زينب، انا مهضوم بهذا البيت، من شاف زينب صبيحة 11 قال يا زينب اين العباس؟ كانت ابو فاضل من كان يهوس وين كنت عنه؟ ها وين شو شردت؟ ما طخ راسه كله بمسجد الكوفه، شردت للكوفه كان ما وقف. هسه من طاح العباس تشمت بزينب وتشفت. يقول زينب بعد ما شالت راسها طأطأت براسها واجحشت بالبكاء. تقول اخويا نشدنا عليك ودنقينا يدنقينا انا ومن صاح الشمر عباس وين والله يضربونا ونشقى وبديع يا اي وراح البطل حامي يا الضعين انا لله وانا اليه راجعون. يا الله بفرجك العظيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنها أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم شافي كل مريض بحق مريض كربلاء عندك زين العابدين. اللهم من كان طالب حاجة أقضى حاجته بحق باب الحوائج عندك موسى الجالسين والسامعين. اللهم ارحم اموات اخوتي، اللهم اعطيهم كل ما ياملون. اللهم يرحم اخوك برحمته الواسعه. اللهم يرحم امواتكم خدام الحسين اخوتي المؤسس لهذا المأتم. اللهم شافي بالشفاء العاجل. اللهم اعطيه كل ما يامل. اللهم اقض حوائجه وحوائجهم بحق محمد وال محمد. على أرواح المؤمنين والمؤمنات.